السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة الكرام، لاباس عليكم؟ اليوم بغيت نشارك معكم واحد القضية اللي كيطيح فيها بزاف الكسابة، بحال العوجية ديال الرجلين ديال الخرفان. السلام عليكم ورحمة الله. الإخوة الكرام، لاباس عليكم؟ هانين، كلشي بخير؟ كيف ما كتشوفوا، بغيت نشارك معكم الطريقة كيفاش تقادو الفرقاش ديال الحولي ولا نعجة ولا شنو. دابا مع اللي ما كتبقاش، اللي كتكون مربوطة في الكوري، ما كتبقاش تمشى باش الفراقش ديالها كيتكلوا ويتقادوا، ظهرو كيطوالو، وملي كيطوالو كيعواجو. كما قلت لكم، بحال راه ديالها راه ساهل، مقص بحال هذا ولا موس حاد بحال كيكون ماضي، وتبقى تابع ليه هذاك الجلدات اللي عواجو. ضروري هاد الجناب بحال ما هادشي كما كتشوفوا ها انتم كيعواجو من هنايا. الساعة اللي كيعواج من هنا كيعود يعفى الداير وكيدور ليه هاد البلاسم. هذا هو المشكل اللي كيطيح في البين النعجه ولا حولي ولا كلشي. ملي كتعود داخله ما كتبقاش تمشى، كطيح في هاد المشكل. وهذا راه اصلا انا كنت déjà شريتو بسبب هاد المشكل، شريتو صغير. دابا راه نحط لكم فيديو معاه، ولكن كان تعوق بزاف، اضطريت ندير ليه واحد الجبيرة باش قاديت ليه الرجيله ديالو شويه، وبقيت كنقاد ليه هاد الفراقش. ايوا دابا راه تاني طوالو ليه شويه، رانا غنحاول نقادهم ليه. هاد الطريقة كيف حاولت اللي يلا اول مرة غادي يدير بحال هاد المسائل، حاول ينقص الفرق شوية باش يبان ليه ما يدير، فهمت؟ انا دابا ديما كنحيدهم ليه. هادي ما كيبقاش، هذيك القشرة اللي دارت شوية من القلب ومن ما بقاش طويل. باش تقاد ليه العفطه ديالو، يعواش ليه رجلو. وراه الجرو ديالو راه ماشي كيكون كله، راه كيكون الجرو ديالو راه حدو بحال ما هكايا. هادشي راه كله غير فرقش، غير حاول تقاد الامور دوز مزيان. تقدر غير تاني راه غير موت بحال ما هكايا. ماشي كلها غتكون هاد القدم هاد اللي اللور هذا تا هو تحاولوا واحد شوية تقادو. شي موس بحال كيكون ماضي تقادو، شوية بشوية تتقاد ليه العفطه ديالو. المهم انا باش ما نطولش عليكم ما ندير شوف الاخر تا هو. راه كان عامر جرب هاد الخروف هذا ديالو غير الإهمال. هاد القديم هذا، هاد اللوراني ديال. راه بحال الشكل ديال الخيل تاعهم. اكثرية الناس غيكونوا يشوفوا كيفاش الخيل. دابا انا ما كنحكش كيصمروا، ضروري كيقاد لي الفرقاش ديالو عاد كي باش يبقى مقاد، تقاد لي العفطه كاع ما يعوج عليه. هذا راه كنتبع ليه هذوك، تبع ليه هاد كيف ما تشوفوا انت. دابا هذا داير، نحاول هاد الجليده هادي شوية ناكلوها واحد شوية باش ما تدورش ليه رجلو. خاصك تضرب ليه العكس، الا كانت رجلو دايرة خاصك تمشي ليه حتى الجهة العكس. هانت مول البهيم قليله، مول عيله تقول اللي ما كيخرجهمش، او الخروف. اكثرية الخروف كيوقع عليه المشكل هذا. داكشي على حسب المرقد، ثاني اللي كيكون عنده المرقد حجر، يكون الزريبه عنده حجر، كاي البهيمة ما تربيش هاك الفرقش. كاينه البهيمة اللي تربي واخا تكون الحجر تربي. بحال انا دابا انا عندي المرقد الرطب، وكيدوزو عندي بعض الحواله بحال ما هكايا كيوقع عليهم، حتى الغنم كيوقع فيه هذا المشكل. والنعجه الا طوال ليها الفرقاش ديالها بزاف كنقص في الحليب الا كتولد كما حالها. انا دابا حاليا كنشوفهم غير هنا كاع الناس اللي كيكونوا عندو النعجات كنشوفهم نعجة فرقشه قد ود، هي اصلا ما ولا معنكشه حتى في المشية وما قدرش يحيدوا ليها. كاين اللي كيتقراد ليها كيعذبها، كتعرج ايام تنقص فيها النعجه وكاع ما كيرد ليها وكاع البال كاع. هاد الجليده هادي اللي دايرة التمام، الجليده هادي اللي دايرة نحاولوا شوية نحيدوها باش تقاد. غير هاد الرجل النار راني لقيت واحد. راه السبب ديال العوجيه ديال الرجلين راه هو هادشي. المهم معاه كيدخل ليهم مازير ديال الكوري في الفراقش ويدور، والحولي ديز كيتقل مع العلف. هذا هو المشكل ديال العوجيه ديال الفرقش، اما يعوج من الكعب من هنا، او اما يعوج من الركبة. راه هو هذا الخروف كيتقل وكيتعوج ليه رجلو، كيعود مسكين ميل تا رجلو تابع هذيك تابع فين يرتاح وصافي. كيبقى حتى كتعوج ليه الرجل ديالو. احنا دابا سالينا الحولي ديالنا في الخدمة ديالو، قادين ليه الفراقشه ديالو، واللي ما عندوش كيفاش شد كتف بحال ما هكا، اللي عندو اللي يشد ليه راه يشد ويخدم على راحته. الا لقيتي اللي يشد لك تمتع ليه في التصاوير. دابا انا مع التكتيفه ضروري كي الرجيلات ديالو كيديروا ما تجيش، خاصك ثاني تطلق بالوحدة بالوحدة وتخدم. سالينا دابا حنا نطلقوه دابا يمشي. كاع وإلا عجبكم بحال هاد الفيديوهات ديروا متابعة باش يبقى يوصلكم الجديد، ونبقى دائما نشارك معكم معلومات.